يا جنانا يا حنانا يا عيونا باتت لنا ساهرة، يا ملاذا يا أمانا يا رحيقا من زهور عاطرة، لن أوفيك شكر كفيك فالله يجزيك جنان الآخرة. كل لغات العالم تنطق باسمك أمي، وتضم شفاها وتنادي لك يا أمي. كل لغات العالم تنطق باسمك أمي، وتضم شفاها وتنادي لك يا أمي. ماما يا يما يا يما يا مامتي يا مامي يا أمي، يا ماما يا يما يا يما يا مامتي يا مامي يا أمي. منذ ولدت وحرف الميم تراقص بفمي، فيداعبني ويؤانس قلبي في الظلام. منذ ولدت وحرف الميم تراقص بفمي، فيداعبني ويؤانس قلبي في الظلم، فيشع النور بعيني، بعيني، وأنطق أمي ماما وتضم شفاها وتنادي لك يا أمي. ماما يا يما يا يما يا مامتي يا مامي يا أمي، يا ماما يا يما يا يما يا مامتي يا مامي يا أمي. الدنيا. يا حلوين. طبعا حابين نهني كل الامهات. شو بدنا نقول؟ شو بنقول لماما؟ شو بنقول للمسات اللي عندنا؟ بحب اهني كل امهات الشعب الفلسطيني، وبنهني جميع امهاتنا، وبنقول لهم كل عام وانتم بألف خير. طبعا في مجموعة من الأطفال قدمت هدايا للأمهات. تفضلي. مس صبحية تفضلي. مس صابرين تفضلي. هلا طبعا في عندنا طالبة الطفلة نورة، نور، نور يا نور. كل عام وانتم بألف خير. حبينا نهني جميع الأمهات طبعا في هذا اليوم. طبعا هو أكيد عيد الأم كل يوم، كل ساعة، كل وقت. طبعا حبينا إنه نحتفل على طريقتنا الخاصة في روضة ال ABC. من خلالها طبعا قدموا مجموعة من أطفالنا هدايا مميزة للمعلمات عندنا هنا. طبعا بحب أهني كل جميع الأمهات وبقول لهم كل عام وأنتم بخير. بخص بالذكر والدتي، بقول لها كل عام وأنت بألف خير. بخص بالذكر كمان أهالي الشهداء المساجين، وكل عام وأنتم بألف خير جميعا.